هؤلاء أهل البيت حضرموت كلها تشهد لهم، والعالم أنهم كانت مدرسة حضرموت مبنية على أهل البيت ومن ارتبط بها من المسلمين. صارت الآن مدرسة أهل البيت عليها كل المؤامرات لأجل إسقاط قيمها وإسقاطها وإسقاط مشايخها. وعندكم هنا في المكلا عرضت صور ضد أهل البيت بأنهم مشركين وكفرة، باسم الكتاب والسنة، وباسم تجديد التوحيد، وباسم تصحيح العقائد. نقبل كل ما يتعلق تصحيح العقائد، نقبل كل ما يتعلق بإزالة البدع، نقبل، وكل ما يصحح أمة محمد كلنا نتعاون عليه. لكن لا أقبل من يقول لي أنت مشرك أو كافر على الإطلاق، لأني لما أقول هكذا ما أقبل، لأنه كذب النبي. ما قال النبي أن أمة محمد بتشرك، ولا برز حديث أن أمة محمد بتكفر أو بتعبد قبر أو بتعبد ولي أو بتصبح مثل أبو جهل بن هشام ومثل أبو لهب. ما وقفنا على حديث. وأنا أمامكم من باب التحدي، يفتحوا لي كل كتب الحديث أن يوجد كتاب في أمة محمد أنها بتكفر وأنها بتشرك وأنك بإمكانك تنزل عليها حكم الشرك الأكبر. اليوم أنا هنا أدافع عن أمة محمد. إذا أنا محامي أنا أدافع عن أمة محمد أمام تهم وضعها عسكريون سياسيون لأجل إحراج أمة محمد، وهذا من المنكر الكبير. وربما يكون بعضهم ما يدري، كثير ممن يتكلم ويتحدث على حسب ما رأى. قال بعضهم سمعته يقول في بعض القنوات أنه رأى واحدة عجوز في بلد الفلاني توقف قدام الولي تقول مدد يا فلان، يا فلان بغيت منك بقرتي تجيب عجل، أنا بغيت بنتي تجيب ولد، أنا بغيت. وأنه هذا شرك موجود في أمة محمد وكل أمة محمد على هذا الحال. هل شيء عقول؟ نحن أهل عقول ولا عقول؟ هذا الذي يفعله الرجل نحن نعرف تماما أنه ما يوجد، وإن وجد هذا علمه. هل رأيت عالم من علماء أمة محمد فوق المسجد يقول لك قل مدد يا فلان؟ ولا قال لك أن هذا الفعل اللي يفعله فلان أن هذا دين؟ يا أخي هذا جهالة. أنا لو قلت لإنسان موجود في مكة والمدينة بنك يتعامل به كل السلفيين وأشباههم وأمثالهم يأخذون الحرام، وبصورهم وبطلعهم في التلفزيون وشوفوهم، أنا في هذه الحالة جاسوس. هذا جاسوس، شغل تجسس على أمة محمد. والقرآن يقول ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم. علمني جزاك الله خير. لكن تنشر غسيلي وتبين عوراتي أمام الناس وتجيب بالليل تصور القبور وتصور الناس وتقول هذا شرف للدين، هذا مخابرات. هذا إنسان يتصيد الخطأ لا يبحث عن العلاج. تعال زرني واسألني عن حضرموت ومدرستها، أنا سأجيبك وسأتكلم في التلفزيون أمام هذا العالم الأعجم من هي مدرسة حضرموت ومن المدارس التي وردت في المرحلة المعاصرة وما مظهرها وما مصدرها ومن أين جاءت ومن جابها. حتى لا نصل إلى التصادم نرجع إلى كلام النبي. ما في لنا عدل ولا حكم إلا كلام النبي وكلام مولانا سبحانه وتعالى.